أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك ربك وإذ قال ربك وإذ قال ربك للملائكة وإذ قال ربك للملائكة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة إني جاعل في الأرض خليفة إني جاعل في الأرض خليفة وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ومن يفسد فيها ويسفك الدماء قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء
ونحن ونحن نسبح نسبح ونحن نسبح ونحن نسبح بحمدك بحمدك ونقدس لك ونقدس لك بحمدك ونقدس لك بحمدك ونقدس لك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال قال إني أعلم أعلم قال إني أعلم قال إني أعلم ما لا تعلمون تعلمون ما لا تعلمون ما لا تعلمون قال إني أعلم ما لا تعلمون قال إني أعلم ما لا تعلمون ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء
فقال أنبئوني بأسماء فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين هؤلاء إن كنتم صادقين هؤلاء إن كنتم صادقين وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين صدق الله العظيم.